جو سوي داكور. كاين جو سونسيون يفو اونليفي باش اللي يربح يربح في التيران. بارك الله. باسكو نو نعرفوا كيما كان يقول لك قبيل لا هولوند سي فري الفوتبول لا لي باز نحبوا ولا نكون باسكو حنا شاك فوا ننتقدوا ما عندناش مازال ما عندناش لي فوندمون دو باز دو فوتبول كلير ليمبيد و تو الموند. انا تعرف كيفاش نمثلوا الشامبيون تاع الجزائر تسمح لي بالك بكري اللي في المواستاد في الامريكان حاشاكم يقمروا تلقاهم في التبرنا يقمروا ومن بعد اللي يخسر يكون هزي يرفد الكوابس يقول لهم الله تخليوها هنا كاع الصرميه يرفدها. مي افيك لو طون ما بقاش القمار في التبارن داروا دي كازينو خويا ما تشوفش كاع الدراهم تروح تحط دراهمك في البنكه يعطيك لي جيتون الفيستا ينحيها لك كذا وكذا وإلا بديت تخرج من اللعبه يجي يقولوا لك توني با افيك نو خلاص تو فا بلو فير بارتي دو جو. حنايا مخليينها صعيبه هامله كي نلحقوا في لي سيتواسيون هكذا امبوسيبل نكونوا كيما الاخرين باسكو ما عندناش لي فوندمون. ولذا اقول لك كاين دو زوت كي دار لا فيديراسيون راح تتعب باش تعطي اون ديسيزيون باسكو نهار لاسومبلي جينيرال كروا موا يفا يافوار دو 50-50 سوف كو 50-50 ما نظنش 60-40 بالك سوف كو بارفوا تدخلات بارك الله فيك كان يقول يرفدوا بزوج يديهم نهار يا ودي يرفدوا بزوج يديكم في عندهم سيف بزوج يديكم. اسمح لي تدخلات من عند الدولة وزارة الشباب بالتوالي تتدخل الدولة ما جوسكا بريزون راهي ما دخلتش مليح كيفاه كوارث اللي صارين الناس ما حبتش ديميسيوني والدولة ما تتدخلش. اش بيكم هذا كوارث؟ انا وريوني ولا ماشي كارثه قولوا لي ربما ما راني خرجت ديباسيت نروح نداري على روحي نريح. صح كوارث صايره في الفوتبول صح كنت الكوارث يصرف دي سكوندال انور الناس كاين زوج دخلوا للسجن. انا نستناو لا سميت تاع لي زونكات اللي قلت لي عليهم انا باسكو مانيش نتبع انا نستناو باسكو الفوتبول راهو فاسد غامق صح ماشي هذا زوج او غامق. كنت يا دي كوارث صايرين في الفوتبول اللي جو نو فو با ديميسيوني عجب مانيش عارف وين راني عايش واش من القرن راني عايش فيه حتى راح نولوا في المكتب الفيدرالي الامس ربما راشد عنده معلومه صار تشابك بين عبد الكريم مدور. على كل حال نروحوا الفاصل الاشهاري ثم نعود فاصل خفيف. لكم مشاهدينا الكرام لباقي حصه بالمكشوف كنا توقفنا عند الحديث عن المكتب الفيدرالي الذي لم يقرر بعد مصير البطوله. نستمع لما قاله عمار بهلول امس عقب نهايه اجتماع المكتب الفيدرالي دائما حول هذه المقترحات اللي كاينه حول مصير البطوله المحترفه. اعضاء الجمعيه العامه حسب السيد عمار بهلول رشيد عمان انت مع اي اقتراح حسب ما سمعت اليه؟ نحسوا بانه الاتحاديه تريد ال20 نادي باش دير سيستم كومبيتيسيون اللي صدقت عليه الجمعيه العامه في 2019 يعني سبتمبر 2019 هما قال لك 18 في القسم الاول والان راح تولي 20 في القسم الاول 20 كلوب ودوزيام ديفيزيون تكون 18 ولكن يكونوا هواة يعني كانها طفرت في الفرق هذوك اللي ابار لي كات اللي طلعوا الاخرين ما حرمناهم ايضا من باقي الجولات. هل انت مع هذا المقترح ام مع موسم ابيض ام مع المواصله؟ بصراحه شوف انا مع المقترح باسكو لا دينيير فوا هي كيلكو سيمين دو سا يعني نحبسوا البطوله هكذا ونعملوا المقترح. انا جو رجوان لافي تاع الجماعه اللي راهي في البلاطو مو جو سي بور باش الشامبيون يكمل لكن خليني نقول لك نفتح قوس انا شوي تريست بور مون بيي رضوان كونسيرنون سي سيتياسيون والله العظيم جو سوي تريست بور مون بيي. لماذا؟ اليوم الجزائر وما ادراك ما الجزائر 2 مليون كيلومتر مربع بكل طاقاتها بكل شبانها بكل يعني لا ما نقدروش نبنيو شامبيونا وجيراننا هنا تونس والمغرب. شوف انا سي جو كومبرون ومصر سي جو المروك وقطر واش عندهم اكثر لا انا شوف غير جيراننا يعني من جانب المنشآت الرياضيه صح جو كومبرون دي كوتي دو ماروك باسكو اخواننا المغاربه في هذه السنوات الاخيره ils ont inauguré pratiquement 3 ou 4 stades de dernière génération. صح. stade de très beau stade. صح. مصر كيف لكن اسمح لي زوما اخواننا في تونس ما عندهمش ملاعب. لو ديرني ستاد كيزون inauguré سيتي اون 2002 تاع رادس
داروا بها لا كوب دافريك تاع 2004. تونس ما عندهاش منشآت رياضيه، ما عندهاش الملاعب، عندهم كومام دي ستاد غازوني ما عندها بصح ماشي ملاعب، ماشي حاجه كبار، هشه ملاعب قديمه سا ديبون با او نورم ما انترناسيونال. عندهمش الا عدد سكان عندنا. نو صدق كيف اليوم التوانسه يقدروا يريبرونيو الشامبيونات وحنا في ظل هذا، في ظل ازمه كورونا والملاعب ماشي متوفره فيها، ما فيهاش كما يقولوا 6 فيستير ولا 7 فيستير نعرفوهم كاع، واليوم الجزائر ما تقدرش تريبرونيو. تونس كورونا ما كاش في تونس كثير. هما بيقولوا باسكو الناس يقولون باللي الموسم الصيفي راهو جا باش ما يخلعوش. لا احنا نقولوا حتى احنا ما لناش. هذه من جهه اخرى كنت نتمنى كيما هما وزاره الشباب والرياضه في المغرب، في تونس، في مصر، خدات بالمبادره، بزمام المبادره، خدات بزمام الامر، بزمام الامر فوالا خدات. وانا بري دي زينيسياتيف، انا في دي بروبوزيسيون المينيستير دو لا سونتي. انا كنت نتمنى اليوم وزاره الشباب والرياضه برون سي جور دينيسياتيف، ما تسناش غير كوري من لا فيديراسيون ولا هذه. اليوم باش نفرسوا في النقاش، هل تؤكد بانه صرا تشابك بين عبد الكريم مدور وحسين ان ديزاكور sur la démarche à suivre parce que هو البريزيدون تاع الفيدرال نظن كان حاب باش يمشيو الى الاقتراح ومدور عنده اقتراح اللي هو واش راي اخر. مدور من جماعه كيما باسكو هو مشى للفرق ومشى للقاعده، قال انا مورايا الفرق يرفضوا تماما العوده الى صح. نحبسك هنا. بما انه الفرق هو راه يقول عبد الكريم مدور لانه باش تكتب بزاف اليوم، غير تكتب اليوم. لا اسمع بودي ماشي بعيني، ما لازم تكونسونطري. تكلف لي لما تسمع قال لك صرا تشابك بين رئيس الاتحاديه ورئيس الرابطه حول قال لك الاخر حب باش الشامبيونات تكمل، ورئيس الرابطه رئيس الرابطه قال لهم انا اجتمعت مع رؤساء النوادي. كنت تتبع معنا. لا اجتمعت مع سمعتها حبيت نزيد نسمعها من عندك. تسمى لازم نزيد نعاود معليش. ولكن في نفس الوقت يا سي علي بن شيخ كان فيه بيان تاع الرابطه يقول، عطينا البيان نشوفوه. هذاك هو البيان هذا اللي يبقى نقطه استفهام. كيفاش هو يقولها؟ لا مش هذا البيان تاع الرابطه يتكلم على لافريك دو سود، بيان الرابطه. نعم ها هو بيان تاع كورونا فيروس لو فوتبول لو بلو توشي دو كونتينون. شكون؟ لو بلو توشي دو كونتينون. شكون لافريك دو سود؟ هاي كورونا فيروس لو فوتبول va reprendre en Afrique du Sud, pays le plus touché du continent. هذا البيان في الرابطة، وهذا البيان على كل حال بقى نقطة استفهام، لأنه الرجل يقول بلي أنا لي كلوب اللي درت معاهم اجتماعات ورا دوردي حسين أش، قال كل الفرق اللي درت معاهم اجتماعات قالوا لي لازم نحبسوا الشامبيون، ومن بعد يجي هذا البيان في الرابطة. نستمع لما قاله عمر بهلول بخصوص هذه الخرجة الإعلامية. المعلومة تخص الرابطة المحترفة، ولكن يقول تناقض. رئيس الرابطة اجتمع مع رؤساء النوادي، يقول لك البطولة ماذا بنا تتوقف، ومن بعد يدير بيان في الرابطة يقولوا بأنه، الرابطة نذكروا بأنه من الناحية القانونية يوم 30 جوان خلاص الصلاحية تاعها. باش الناس تعرف بأنه خلاص المونديال أولمبيك تاع الرابطة خلاص يوم 30 جوان، ولحد الآن الوزارة لم تمدد لاي طرف لحد الان مازال ما دارش رخصه باش يمدد الاخر تاعو العهده. صحيح تقعد سيري المفعول باردون عليك كيما لي كونترا دي جوار سي براتيكمون لا ميم كيما لي زوتر دي جوار، ميم لي زوتر فيدراسيون ثاني خاصنا لي 30 جوار راهم بور لينستون كان كينتظروا في السيركيولار تاع الوزاره. واش رايك علي بن شيخ؟ تحوس على رايي؟ نعطيك رايي انا. من قبل ما تهضر على هاد السيجي واش قلت لك؟ قلت لك لا غير دي كلون Ça c'est un troisième clan. Oh. Bien sûr. يا لا غير تاع منا مع هذا، ويا اون غير اللي راهي دوكا قالنا في الخافه سيدي كاع بور لانتيري تاعهم كاع الناس. فوتبول ما كاش لانتيري تاع الفوتبول. دوكا نقول لك راهي انا مديتو شحال مختار رضوان. الناس ما حبتش تحط لي ديميسيون تاعهم. الدوله لازم تقول لهم حطوا ديميسيون تاعكم. سكوندالات كبار سا اوسي سي ان سكوندال. عيب يا ناس كيعطيو لكم سي اون هونت، عيب كبير. كاع يحطوا ماشي واحد لازم يحطوا لي ديميسيون تاعهم ويروحوا للدار. اللي سي يخدم تبارك الله فيه ما نجمش لان المحيط فاسد، واللي ما خدمش كيف الله يسهل عليه.
يخليو الفوتبول بركا ونعم السينما هاديه واش تقولوا والو لي فوك تو الموند بار لا ميم شوز هي نيشيك توتال طرو دو سكوندال مراد طرو دو سكوندال عيب واش صاير في الجزائر